عطول بنسمع عن الشغف، عطول بنسمع إنه نحن لازم نشتغل عمل نحن منحبه. والسوشيال ميديا والإعلام دائما مليء بالأفكار يلي بتشجعنا إنه نلحق عمل نحن منحبه أو نلحق شغفنا. وهيدا الشيء كتير أحيانا بيشجعنا وبيخلينا نتشجع أكتر لحتى نلحق شغفنا، بس بنفس الوقت بيضيعنا، لأنه منصير بنسأل حالنا: هل نحن عن جد عم نشتغل شيء نحن منحبه؟ هل عن جد نحن عم نلحق شغفنا؟ ولا عم نشتغل بمكان ما بيناسبنا؟ وهل القصص اللي عم نسمعها عن ناس حققت شغفها ونجحت فيه هي قصص كاملة وحقيقية، ولا هي بس جزء من الحقيقة؟ عم يحكونا عن التعب، عم يحكونا عن الإحباط، عم يحكونا عن الحزن، عن انخفاض الثقة بالنفس، عم يحكونا عن المحاربة اللي عم يتعرضوا لها، سواء كانوا نساء أو رجال أو صغار أو كبار. الحقيقة في كتير كتير تفاصيل نحن ما بنعرفها لما نحن بدنا نلحق شغفنا. لما بديت بعملي كصيدلانية كنت مثل أي خريج. يمكن زملائي اللي حاضرين هون بيعرفوا إنه نحن دائما بنسعى إنه ننوع بمجالات العمل، من جهة لنكتسب خبرات ومن جهة لنطور حالنا لنزيد دخلنا. فاشتغلت بصيدلية تزامناً مع دراستي الماجستير وتدريسي لساعات بالجامعة، طبعاً بالإضافة لعمل جزئي كمندوبة علمية بشركة دوائية. حاولت دور على شغفي، هدول الثلاث شغلات ما بيشبهوا بعض. أنا بالأخير كنت عم أشتغلهم لأني عم حاول اكتسب مهارات وراكم خبرات. مع الوقت وبعد مرور السنوات حصلت على فرصة كتير مميزة ضمن شركة أجنبية. كانت هذه الشركة أمنت لي حقيقة دخل عالي، أمنت لي فرص كبيرة، أمنت لي حتى تدريب عالمي. يعني خليني بالمختصر شفت أشياء كان أي صيدلاني خريج بيحلم فيها. مع كل رحلة، مع كل محطة كنت عم أتعرف على ناس جداد، عم كبر دائرة معارفي، بس بجزء ما حسيت حالي سعيدة. ما حسيت حالي إنه أنا عم فيق بالشغف اللي لازم فيق عليه كل يوم وانطلق فيه لعملي. حتى أحد أصدقائي مرة قال لي: شوفي سمر، إذا أنت ما عم تفيقي وحاسة حالك شغوفة، حاسة حالك منطلقة للعمل، على الأقل بأغلب الأيام إذا ما قلنا كل يوم، معناتها غالباً أنت مو بمكانك. لهلأ هي الجملة بترن ببالي. وقتها خلص قررت إني راقب مشاعري. شو بحب أنا؟ بشو بأبدع؟ بشو بقدم شيء أحسن من غيره؟ ما بخفيكم كان ميلاني للتدريس للساعات بالجامعة كان واضح جداً. اللحظة يلي كنت بعطي فيها نصيحة صغيرة أو برشد طالب أو خريج أو بشاركه تجربة، كنت حس فعلاً بسعادة كتير كبيرة. بوقت عرفت إنه أنا لازم آخذ قرار جديد. الحقيقة بعد ما درست خياراتي وأخذت عدة أشهر من التفكير والدراسة، وصلت إنه أنا لازم أفتح مركز تدريب صيدلاني متخصص، يكون فكرة جديدة. صراحة هو مش فكرة جديدة بس لإلي، كان فكرة ريادية بالعموم ما كانت موجودة قبل. إنه نحن كيف فينا نطور المسيرة المهنية للصيادلة والأطباء للطلاب بسنواتهم الأخيرة، وكيف فينا نقدم أكثر من اللي بناخده بالجامعة. الحقيقة بعد ما فكرت كتير قلت: ليش لحتى أكون أنا بس المدرب؟ ليش أنا ما بعمل صلة وصل بين مدربين خبراء وبين القطاع المستهدف؟ بهي الحالة أنا بقدر وصل رسالتي اللي أنا حابة وصلها، وبنفس الوقت أسس لهيدا المركز. وين كانت النقطة؟ إنه أنا لازم أستقيل. هون وقفت، يعني بلحظة كانت يمكن أو كمان مثل ما مسميين الحدث خطوات جريئة. هون الحقيقة وقفت إنه أنا كامرأة بمجتمعنا عم تشتغل شغل حلم لكتير ناس، دخل عالي، مميزات، سفر، بدي أترك كل هاد كرمال ألحق شغفي اللي أنا ما بعرف إذا رح ينجح. طيب وإذا لا قدر الله ما نجحت أو فشلت، هذا الشيء رح يدمرني، رح يدمرني نفسياً ومعنوياً حتى مادياً. مو بس هيك، كمان يمكن ما أقدر لاقي فرصة بنفس الفرصة اللي أنا أوريدي عم بشتغل فيها.
فللحقيقة كان قرار كتير ضخم. صرت استشير زملائي، استشير أصدقائي، ما حدا قدر ينصحني، كله خايف من مسؤولية النصيحة حتى. بس مع هذا وكله قلت خليني اندم على شيء عملته أحسن من إني اندم على شيء بحبه وما عملته. وبالأخير الحياة واسعة، لازم الواحد يجرب ويعطي حاله فرصة ويعطي اللي حواليه فرصة. وفعلاً استقلت، قلت خلاص رح أقدم استقالتي ورح كفي فيه للآخر. مجرد ما بلشت أحكي للمحيط عن مشروعي قوبلت بسلبية. يعني مجرد بس أنا عم أقول والله بدي أعمل كذا كذا، سمعت كتير آراء سلبية، منها من باب الحرص والخوف، ومنها مثل ما بتعرفوا حضراتكم باب الاستهزاء وعدم الإيمان. يعني قد تكون نظرات سلبية بالعموم بدون سبب واضح. مع هذا وكله، مع أول متدرب سجل عنا، أول واحد آمن إنه هيدا المركز رح يضيف شيء لحياته، اعتبرت إنه هي البداية. ما عاد في مجال للاستسلام، ما عاد في مجال غير لإثبات الذات، ما عاد في مجال إنه نتراجع. نحن لازم نكمل بهيدا المشروع، لازم يكبر. صدقاً بلشت ب10 كراسي بلاستيك، ما كان في غيره، مركز متواضع، إمكانيات جداً متواضعة، بس كان رأس مالنا هون المدربين، الخبرة. رغم يعني صغر سني بوقتها، بس كنت خلص قلت طالما في مدربين خبراء، في تفكير، في إبداع، رح يكون شيء جيد ويتحسن مع الوقت. اليوم نحن 3 فروع ب3 محافظات. اليوم عندنا أكثر من 20 ل 30 كورس تدريبي متخصص، بالإضافة لأكثر من 2000 شخص بيدخل مركزنا سنوياً، بين متدرب، بين شخص طالب خدمة أو طالب إرشاد. اليوم وصلنا لمرحلة ما كنت من 4 سنوات صراحة بتخيل إنه أنا رح أوصل لها. أكيد بيجوز تفكروا إنه أنا عم شجع المشروع الشخصي وعم أقول إنه التوظيف مش منيح. أكيد أبداً لا. الشيء اللي كنت حابة أوصله واللي هو عنوان هي السبيتش ليس حول القرار إنما حول الرحلة. بعترف إنه الخطوة كانت كتير كبيرة علي والقرار فعلاً كان جريء، بس الحقيقة الرحلة الوظيفية، المسار الوظيفي، اجتهادي فيه هو اللي خلاني وصل لمرحلة إني أعمل مشروع شخصي وكبره. اليوم بكل محطة أعطيتها حقها، بكل خبرة راكمتها، بكل شخص قابلته، زائد التوظيف علمني الالتزام، علمني المهارات، علمني شغلات ما كنت بعرف أصلاً إنها موجودة. يعني اليوم أنت بتنحط بمكان في شغلات ما بتعرف إن لازم تتعلمها، تصير بدك تتعلمها وتكبرها. هيدا المسار الوظيفي اللي أنا طورت من خلاله وصلني لحتى أكون بمشروع شخصي أنا بحبه. والأهم من هذا وكله دائماً كنت أقول أن نحب ما نعمل لنعمل ما نحب. بعد هيدا الوقت لازم خبركم إنه المشروع الشخصي مش بالسهولة اللي نحن بنسمع عنها. أكيد كلكم بتعرفوا بتحمل خسارات كبيرة، بقيدك بالعمل، أو بالأحرى بأوقات العمل ما بتحس عندك إجازة، بضل عندك شعور بالخوف أو القلق، بضل عندك متابعة لأدق التفاصيل. لهيك كل شيء له شيء، كل شيء له حقه. والنجاح ما مرتبط إنك أنت تكون مدير معناتها أنت أهم وأنجح. النجاح مرتبط أنت شو عم تقدم للمجتمع، كيف عم تمارس شغلك، كيف عم تقدم خدمتك بإتقان، كيف عم تربي أجيالك. كل هذا نجاح، كل شكل بشكله، كله بيعتمد على الأثر المجتمعي اللي نحن عم نقدمه. اليوم أنا بقول لهم أحياناً إنك تكون قدوة جيدة لأشخاص آخرين بدون تقديم مساعدة حقيقية هو نجاح. اليوم إذا بتأثر بمسيرة مهنية لشخص واحد هو نجاح. أنا هذا اللي علمتني إياه تجربتي، وخاصة إنه أنا المجال اللي اشتغلت فيه هو مجال التدريب. بالإضافة لهيك تعلمت أنا ما في شيء اسمه مدير. يعني هو تايتل ممكن تحطه أنت على الكرت، تحطه على الفيسبوك، بس في الحقيقة أنت كل شيء. بدك تتعلم مهارات إدارية، أكيد مهارات قيادية، بس كمان بدك تتعلم صيانة وتنظيف، ويعني بدك تكون كل شيء صراحة. هذا الموضوع يمكن نحن كنساء نحسه صعب علينا، ونسأل حالنا دائما إنه عن جد أنا بدي أعمل هي الشغلة أو عن جد بدي أتعلمها. اليوم بدك تكون قائد لأي عمل، ما في شيء اسمه ذكر وأنثى، ما في شيء اسمه امرأة ورجل،
ما في شيء اسمه فيني أو ما فيني، في حل واحد، إلا إذا شيء كتير ضخم ممكن أنت توكله للأشخاص المختصين. حتى هي تعلم إمتى نعمل الأشياء وإمتى نوكلها. فهذا الموضوع كمان موضوع كتير مهم، ولازم ندركه لما نقرر نحن نفتح مشروعنا الخاص. الأثر الأخير اللي حابة أخبركم إياه عن مشروعي المتواضع حقيقة هو المتدربين. اليوم كل متدرب تغيرت مسيرته المهنية، كل متدرب فتح مشروع الخاص، كل متدرب انطلق وأحدث أثر بالمجتمع هو نجاح بالنسبة لنا. هو بخليني أعرف أنه نحن على المسار الصح، وأنه هو المركز مش بس شغف صغير، كان ضرورة واحتياج، وكان عنده رسالة مجتمعية بإحداث أثر في المجتمع الصيدلاني والطبي. والحمد لله اليوم عنا عشرات قصص النجاح، وما بخفيكم يمكن أكثر من 100 قصة نجاح، بين أشخاص تغيرت حياتهم، بين أشخاص فتحوا باب رزق. اليوم مع كل رسالة صغيرة بتوصلنا فيها شكر للمركز أو شكر مثلا للدكتور الفلاني إنه أنا انطلقت بمشروع، أو أنا سافرت واستفدت من مشروعكم، هو بالنسبة لنا بحسسنا إنه نحن عن جد ملكنا الكون. بالنهاية حلو كتير إنه نلحق شغفنا، حلو كتير إنه نشتغل شيء نحن بنحبه، لكن أكيد هذا الشيء بيتطلب يكون في وعي وحذر ودراسة جيدة للموضوع. ودائما في وقت، الحياة واسعة وقصيرة، ودائما بيسألونا إنه بعد هلأ، إيه بعد هلأ؟ ما في وقت محدد لأنت تبلش شيء أنت بتحبه، ما في عمر محدد، ما حدا حط قوانين لهي الأشياء. وبتمنى لكم بالنهاية إنه يكون بأي عمل نحن بنعمله يكون في رسالة، لأنه قد ما كان إنجازك كبير، قد ما جبنا مصاري، باختصار قد ما كان في دخل، إذا ما عندنا رسالة مجتمعية سامية فكل هيدا الشيء ما بيحقق لنا سعادة. وإن شاء الله كل حياتكم نجاح وسعادة. شكراً.